هل توجد محرمات بالسؤال؟ اذا تكامل مباشر، و9 على 4 تنزل وين الحل؟ ما له علاقه، مو قايل لك اثبت. بعد هاي، بعد ال dx. اي، تنزل طلاب، تنزل، ما يهمها رمز التكامل، يصير وين المعادله؟ كلش ركز وياه، هذا السؤال ما حلته بس شعور تجيب. راح بيناتنا، هسه راح احنا هنا مشترك تكامل. ما هو تكامل ال x؟ تربيع على اثنين. اضيف باس واحد واقسم عن جديد. بنفس الدرجه تصير من سالب واحد يساوي سالب 9، بس عوض معوض. عوض. خليك وياه، اخرب بدك اهرب عن المعادلات. نجي هنا على سبيل المثال، يعني شيء احب طلابي، بس انه ما يحبون، شو اسوي؟ سالب 9 على 4، هذا شنو هذا؟ اي مكان ال x. اي، تربيع على حيصير. حيصير. يا شباب، هنا طلاب، سالب واحد وين تعوض؟ مكان x، مربع سالب واحد. جيد جدا. طبعا السالب بالأس الزوجية يتحول إلى موجب، يصير واحد على اثنين، هنا واحد على أربعة. هذا وحده وذاك وحده وهذا وحده. فيها شيء؟ لا، ما فيها. شنو المضاعف المشترك؟ أربعة. قسم نفسه ويقسم اثنين. أربعة تقسيم اثنين في أي تربيع؟ في اي تربيع؟ أربعة على أربعة واحد، فيها أي أربعة؟ نصف ناقص ربع، ربع. لا أستاذ، سوينا طريقة، خلى أربعة، أربعة على اثنين اثنين، في واحد. أربعة على أربعة واحد، في واحد واحد. شو يطلع؟ واحد على من؟ أربعة. نص كيلو، اخذ ربع كيلو، ربع كيلو، او تحلها بالطريقه مال توحيد. نضرب في أربعة. زين شباب، اعطيني نقول مساحه. زين، نجي هنا. هاي كسريه ولا كسريه؟ بها مقام معدل، راح اضربها بال PKC. شنو هو ال PKC؟ بمن نضربها؟ أربعة. شوفوا هاي معنا كسريه ولا كسريه؟ كسرية. راح اعطيكها بالدين، انهيها، خلي شيء كل مقاماتها أربعة. بيمن؟ شوف المعادلة، أربعة تروح ويا من؟ يبقى اثنين a تربيع ناقص a أس أربعة. أربعة ويا من؟ يبقى واحد. أربعة ويا أربعة شو؟ طبينا بالمعلومات العامة، أصفر المعادلة، أشكنم المعادلة، أعدل المعادلة. هسه شو اسوي طلاب؟ أنت سالب 9 يصير اثنين a تربيع ناقص a أربعة ناقص واحد زائدا يساوي صفر. مو؟ يا الأكبر سنا يصير بالمقدمة، مو؟ واللي وسطاني بالوسطى والصغير يصير بالأخير. أنت أكبر واحد بهم عمرا، أحترمك وأقدرك، وأنت عمرك وسط. 9 ناقص واحد 8. تصير بالأخير أنت. مو قفاها سالب؟ نضرب سالب. شوف طلاب، يجب ان تكون معادله مصفره. خليني اقول لك شنو شروط التجربه: مصفره، مرتبه ترتيب تنازلي، معاملاتها موجبه، اول معامل بس. مو بس هذا سالب، ماكو مشكله. بي من نمرود، اصعد وياي، ايش راح يصير؟ a اس 4 a ناقص 2 a تربيع ناقص 8. يلا تشوبي، شنو تشوبي مالتك هسه؟ اللي يا حلو، منين الله جابك؟ يساوي صفر، شو يساوي لنا؟ صفر. اذا a أربعة منين جاي؟ لا لا لا، a تربيع؟ حلو. اثنين، أربعة اثنين. 8. أربعة اثنين. سوي ربع. 8 منين جاي؟ أربعة باثنين. زين طلاب، شرفك فصل درستك وتعبت عليك، قلت لك يا طالب المعدل مربع زائد عدد. يومين. x تربيع زائد عدد، y تربيع زائد، ايش فيه؟ يومين. اخر بس a تربيع ناقص 4 equal 0، a square equal 4. A يساوي موجب سالب قيمة. محاضرة اليوم ايجاد الثوابت، ايجاد لا x تربيع زائد عدد، y تربيع زائد عدد، يهمل احسنت. اي.